اهلا يا جماعه، كيفكم؟ اليوم عملت لكم مغربيه على طريقه حماتي. المغربيه اكله كتير طيبه، هي اكله مغربيه واسمها كسكسي. كتير سهله وكتير طيبه. هي حتى طبعت لكم اياها، بتمنى انكم تجربوها وتطبقوها. سهله وسريعه ومفيده وبيحبوها الكبار والصغار. جربوها ما راح تندموا. يلا خلينا نشوف المقادير. مغربيه اللي هو الكسكسي، موجود منه بأشكال كتيرة. في أنعم من هيك، وهذا أتوقع شوي الخشن، وفي ماركات كتيرة منه. وفي ناس بتكتبه بالسميد على إيدها. كوسة، جزر، بصل، رب البندورة، صلصة البندورة، حمص منقوع ومسلوق. هلا برجيكم اياه كيف سلقته وكيف نقعته وسلقته بنقعه قبل بليله. فليفله حمراء حلوه ومش حده. دبس الفليفله، يا بنحط هي يا بنحط هاي. ملح، فلفل، بهار سادة بس، زعفران اللي بيعطيها طعمة طيبة، وسمنة ودهنة وزيت. اللحمة ايش اول بحطها بمي مغلية، مي باردة بتغلي غلوة، بايش سفرتها، يا بغسلها يا بايش الزفرة بكمل ميتها. انا حابة انه حطها بمي مغلية بطنجرة الضغط، لاني انا بدي احطها. حطيت مي مغلية ومطيبات اللي هن هالو ورق غار وبصلة. وهلا رح اسقط اللحمة واضغطها تقريبا 35 دقيقة او اقل. هلا بشوف قد ايه بتاخذ معي وبقولكم. وما بنحط لها ملح، لانه اذا حطينا ملح للحمة بتشد. بس تنسلق اللحمة بنحط الملح. شوية صلصة البندورة بس، خلص بكفي ابو رياض. شوفي الحمص استوى. دوقه. سخن. حبته صغيرة ناعمة مشلبنة. ايه. لا مش كتير. انزين خلص. هيك استوى. هلا بحطه، لانه لازم اغليه مع صلصه البندوره شوي. هو اصوله ينحط مع المعسليه اللي هي الكوسه والجزر والبصل. بس لانه الحمص حبته صغيره، او هو الحمص اجمعنا كبيره ولا صغيره، بينزل بسفل الطنجره ما بيطلع، فالواحد بيتعذب ونحن بنحبه كتير. فانا بحطه بغليه بطنجره لحال، وبحطه بزبادي بياخذوا منه الاولاد. هلا برجيكم كيف. المسلوق بس حطيت له صلصه بندوره يغلي شوي عشان ياخذ من طعم صلصه البندوره بس. هي قلينا الجزر لانه بيتحمل وقت يتقلى منيح. نزلنا البصلات. البصل لازم بصل بيض صغير، بس ما لقينا بالسوق. بتعرف وقفات عيد ما لقينا بالسوق بصل صغير غير هذا. هي عم بقلي لنا اياه ابو رياض. طبعا هي الكسكسي اكله مغربيه كتير طيبه وسهله كتير، يعني ما بتاخذ وقت، بسرعه بتستوي. هلا شوفوا مجرد ما بتتقلى الخضره خلص خلصنا، والحمص انسلق واللحمه انسلقت. هلا بتعمل لكم المغربيه. شوف كيف مفلفلها. هاي الفليفله حلوه. رشه فلفل اسود مش اكتر، رشه بهار بس. خلص. الزعفران حطيته بس ما ارجيتكم، بس عندي كمان في زعفران، حتى زعفران هلا برجيكم. وهي كمان نكهه زعفران. هلا هيك بتقلت على المظبوط. رح بحط لها صلصة البندورة عشان بس خلص تتقلى معها. وما ننسى نترة السكر فوق صلصة البندورة. نترة سكر بسيطة لا تسكر.
عشان تعادل حموضة البندورة. هحط لهم مي مغلية وشوي من مرقة اللحمة وخليهم يستووا المعسلية لحالها، وبس تستوي بأرجيكم. يلا حطيت هون زيت وسمنة. الزيت بيعطيها تقلاية، وغسلت الكسكسي غسيل، هو اصوله شو بقولوا على التهبيل، بس صدقوني هلا ما عاد حدا هبل حتى المفتول. انا بفلفله مثل الرز، غسلته خليته بس هيك شوي ينزل ميته مثل البرغل ابدا، هو اصلا بيستوي بسرعه، بس هو طيبته انه يتهبل عشان تلاقي حبته بتنفش. هلا انا برجيكم شلون حينفش. هلا بتحسي هيك هلا بس تقليتين مو اكتر لانه بسرعه بيلتدى. شايفين تقليتين ثلاثه تغلف كله بالسمنه، شرب السمنه والزيت. لما بيتهبل بنهبله اول شيء على الغاز مره ومرتين، وبعدين بيحطوا له الزيت او السمنه. ما بيحطوا له زيت، بيحطوا له سمنه بلديه او سمنه حيوانيه طيبه. هلا شايفينها على السريع حطينا مي، بده اقل شوي لانه انا غاسلته عشان ما يفشفش. بس هيك خلص، مجرد ما شرب المي انا ما بهدي عليه، بطفيه وبتركه لحاله يتفلفل خلص. ملح عشان نغطي عليه، كمان الابو رياض. بس خلص ما بدنا كثير نخبصه. هلا أكلة المغربية الكسكسي اللي أنا تعلمتها من حماتي مرت عمو، بده يجربها ابنها ويشوف طيبة أو شو رأيه. طبعا الحمص أنا بحطه، هي أرجيتكم بالوصفة برب البندورة بصلصة البندورة لحاله عشان ما ينزل تحت، بحبوا ياكلوه فبينحط في هالطريقة هيك بتنسكب. يا هلا أبو رياض بده يجربها، بدنا نشوف نفس طعمة مرت عمو ولا كيف. وللصدق طبعا انا هي الاكله تعلمتها من بيت حماية، من بيت عمو. اهلي ما بيعرفوها، ما بيطبخوها، احنا اكلاتنا غير. هي المغربيه اول مره باكلها ببيت عمو، وكتير كتير حبيتها وجد طيبه. وعلى فكره في منها بتساوى مثلها، تتهبل وبنحط لها السكر كمان. بس تجي مرت عمو بدنا نعمل لكم اياها باذن الله. يلا صحتين علينا وعليكم بألف ألف شو برياض ألف هنا وعافية يا رب.